لماذا عدت قبل الأوان أيها السلطان؟ عدت من أجل هذه الوردة. وردة؟ وردة ترجع السلطان عن عزمه؟ أجل، بدا لي كل ما عداها ذابل ميت في وحشة هذا الليل ترتجف من برده. أتشفق على وردة أيها السلطان؟ لا، بل أتيت بها لك. أترينها في صدرك أم في شعرك؟ لا هذا ولا ذاك أيها السلطان، فقد تنفرط هذه الوردة بضربة سيف ويلطخها الدم. ويحك يا شهرزاد، لما تفعلين ذلك؟ ما الذي أفعله أيها السلطان غير أنني أحدق في مصيري، أراه ويتراءى وأتهيأ له، أحدق وأبصر ليس فيما يحدث لي بل فيما يحدث من حولي، ولا أغمض عيني عنه. أخطأت في أن رجعت إليك. أجل أخطأت أيها السلطان في أن تؤجل قتلي. لن أنتظر، سأبعث بمن يأخذك قبل الفجر. أنا لن أنتظر، وحتى يحدث هذا لن أغمض عيني. أعرف أنك ستقتلني، لكنك لن تطفئ بصيرتي ولن تفقأ عيني كما حدث لزرقاء اليمامة مع الملك التبع. ماذا أيها السلطان؟ لقد رأيتك تجهد نفسك عند أتون النار وأنت تطرق الحديد. إنما أغطي بذلك ما في نفسي من ضجيج ولهب. ليتني أعرف أين تكون. أما هذا فليس بينها، فأنا لا أريدك أن تهلكي نفسك مع أهل كرمان يا شهرزاد. فالموت لا يليق لك أيتها المرأة، بل الحياة، وسأبلغك إياها. ستدخلين كرمان إلى جانب ملك حقيقي، فتجهزي واسمعي يا شهرزاد. إن لقيت أخي السلطان شهريار، وأرجو أن لا يكون بيننا السيف، فسأدعك أنت تكلميه. بماذا أكلمه؟ ويحك، أما أدركت بعد؟ أيها الملك، إن لم أجد في شهريار همة على مواجهتك سأوجدها فيه، وإن لم ألقى عنده عزما على قتاله فسأملأ نفسه بهذا العزم. شهريار يقاتل؟ أيها القائد. نعم مولاي. ليتجهز الجيش لدخول كرمان واجتياحها. أمر مولاي.
تدري أيها السلطان، النزال بالسيف أكثر نبلا. احذر أيها السلطان، السيف أحيانا لا يطيع قبضة حامله. لماذا توقفت؟ خشيت أن أجرحك. لا تكتسب المهارة في النزال إلا بقتال حقيقي. أتدري أيها السلطان، لو قابلتك قبل زمن منفردين في مثل هذا المكان لقتلتك، وها أنت تراني الآن أخشى أن أجرحك. لما كنت قتلتني؟ لعندك ثأر أيها السلطان. رباب، ماذا تفعلين أنت وزهرة؟ ما تراه؟ نصر ثيابنا ونعد زوادة للطريق. أرى هذا، ولكن لماذا؟ وأية طريق؟ أما الطريق هي التي تخرجنا من كرمان إلى أبعد مكان عنها. نهجر كرمان؟ إن أردت فابقى، أما أنا وزهرة فلا بقاء لنا. وما الذي يدعوكما لهذا؟ ندع كرمان للسلطان الوالغ في دم العذارى. يا امرأة، ما لنا ولا. وزهرة ابنتنا، ألا تخاف عليها؟ هي بعيدة عن هذا الأمر، لن يطالها شيء. ما أدراك، إن بعث شهريار السلطان حنظل إليك أتقدر أن تردها؟ أرأيت؟ لن أطعم ابنتي إلى سيف جلاد السلطان ولو بذل لي كل أمواله. سأنجو بها. ولكن إلى أين؟ أنت تعلمين حالتها، لن تحتمل مشاق الطريق. إن متنا على الطريق فهو موت أكرم. أما أنت؟ ويحك يا امرأة، تقولين إن زهرة ابنتك؟ أليست زهرة ابنتي أنا أيضا؟ أليست ابنتي؟ خرجنا بابنتنا زهرة من كرمان هاربين بها كي لا تمر من فوق فراشك ثم تمر من تحت سيف جلادك، لكن زهرة ماتت على الطريق، وهي تركض الآن في قبر ضائع. كفى يا جعد، خشيت أن تجرحني في نزال وهمي، وها أنت تترك في جرحا أشد ألما. قل لي يا سندباد، لما لا نهاجم مؤخرة الجيش؟ نقتل من نقتل ثم نرتد. لا طاقة لنا على مواجهة جيش شهرمان إلا حين يدخل كرمان وينتشر وتتقطع أوصاله فيها. أعز علي أن أرى شهرمان وجنده يدخلون كرمان. أما رأيت شيئا غريبا يا ميمون؟ لم أرى إلا كثرة الجند ولمع سلاحهم. السلطان يقصد إن كان فيهم أسيرة.
هل نبعث من يكشف لنا الطريق؟ الطريق مفتوحة أمامنا ولا عوائق تعترضنا. فكوا قيد الأسيرة. فكوا قيدها. فلا يليق أن تدخل ديارها وتبلغ قصرها مقيدة. قربوا فرس الأسيرة. ستدخل كرمان إلى جانب الملك. مولاي، ما وراك؟ كرمان خالية من أهلها. ما الأمر يا شهرزاد؟ كيف لي أن أعلم وأنا أسيرة بينكم أيها الملك؟ مولاي، ربما رأى القوم أن لا قدرة لهم على مواجهة جيش الملك ففروا من أمامه. انشروا الجند داخل كرمان ومهدوا لي الطريق إلى قصر السلطان، ولا يقترب أحد من القصر إلا بأمري. أمر مولاي. منذ أن هبط الليل وأنت على هذا الصمت، ما بك؟ وما يكون بي غير ما بكم. شغل على عتاب؟ أفكر بعتاب وأفكر بكل أهلنا، إنما ما يشغلني الآن هو عطش هذا السيف.